وصباح الخير الوليدة. صباح النور. اي هي على الحداقه. ايوا الحداقه. الوليدة اليوم صبحت ناعسه انا اليوم. ما خدمتش اليوم، صبحت ناعسه. الوليدة اليوم فقت بكري، درت لينا الفطور تبارك الله. عجنتو. انت يا الوالدة الطريقة ديالك ماشي بحال ديالي. هو الطريقة ديالي ماشي هي ديالكم نتوما. الوالدة كتعجنو كتخليه حتى كيخمر. تبارك الله عليك. شتي خمر. عرفتي على خبيزه عند الوالدة كيفاش دايرة. ايوا قال لك جديد جده والقديم لا تفرط فيه. اييه ها هو العجين ديال القدام ماشي هو العجين ديال دابا. ايه والله يخليك لينا الوالدة والله يخلي لك الصحيحة. امين امين ربي العالمين. على جميع المسلمين يا ربي. نخلط شوية السميده. ها انت شوف كي جا كي الشفنجه. شتيه. بسم الله. ها ديرهم غير صغار ياك. نديرهم غير. ها ها انتي جا الخميزه الزرع. الزرع كتجي غزاله الصراحة، خصوصا ملي تكون الوالدة باقا سخونة. سخونة والزيت البلدي. وي ولا الزبدة البلدية. مشحر. بالليل. هذا خبز الشلحات. اييه. زرع الشلوح. وعجنوه الشلحات. الشلحات حادقات. هاي الشلوح معروفين بالحداقه. يلاه الشلوح فينكم. هذا هو زرع زمور وعجنوه الشلحات. ولا يطيب واجي ليا تشوفي كيف غنجي. سيول. مغريني خواسه مغريني مغريني زيد ما تستعرض. انت دابا المشاهدين هما كيتفرجوا فيك وهضري معاهم بالشلحه ولا بالعربية ولا كيخدم لاباس غير نايمة زيغان. وهضري شوية بالشلحه مع الشلوح حتى هما تيتفرجوا. المجرم تولموت مجيران الا شاو نبدو يغوذ الحال. كيبقينا مبروك العواشر. مبروك العواشر واخا اللي الذبيحة، ولكن العيد لا يرضى يقيم كونتانس. ماشي غاسوري اللي الذبيحة صافي. حنا كنتبع اوامر جلاله الملك. يقرا خنزهم يقرا نزهم الضعافه. ان ميد مساكين غير موري اللي والو. ايوا يا خشوم ناس بنادم دايما. يلا الوليدة دابا نخليه حتى يوجد الخبز. ايوا المشاهدين ها نتوما كتشوفوا. حتى الا بغيتونا نطيب نوريه لكم ثاني. ها هي كل واحد راه الخبزات عجنتو بالخميره البلدية والزرع. خلط مع شي شوية ديال الفرص باش يجي شوية الفرق وصافي. حنا دائما الخبزة ديالنا بالخميره البلدية. الخبز ديال الحانوت. الحانوت ما كنشريش. ما كنشري الكومير. كنشريش انا داكشي. ايوا فين الوليدة ساليتي الخبز؟ هو الخبز طيبتو. طيبتيه؟ النسمه ديال الخميره بعدا كتعطي. ما كنديرش انا خبز غليظ. لا رقيق. لا رقيق. ها وخفيف. حنا ما كنبغيوش اصلا الخبز يكون هكايا غليظ. كنغلطش انا الخبز، كنخليه رقيق. ماشي ندير غليظ ونبقى عاد نحيد البابا، كنخليه رقيق. ها والله الا النسمه ديال الخبز. الريحة ديال الخبز. قسمي هذه، قسميها من الوسط. الوليدة قسم. ها شوفي جاها. الله على نسمه، على نسمه، على نسمه ديال الخميره البلدية الوليدة. شوفي امير واحد دابا سخون يتكل. الله يعطيك الصحة. الخميره البلدية كتعطي. انا دائما الخميره البلدية عندي دائما ما كتخطانيش. الخميره البلدية والسمن الحار دائما عندي في الدار. دائما الوالدة كديرهم. دائما هادو عندي. الوالدة انت طيبتي الخبز، انا درت. درت هنايا الملاوي، غندير الرفيسه بالرغايف، نعجنتها نخليها تطلق. ايوا الله يعطيك الصحة الوالده. ايوا المشاهدين هادشي اللي عطا الله ها هو. ما كندير السكر، بعدا انا كيديروا السكر في الخبز. لا حنا ما كنديروش السكر. ما كنديرش انا السكر، بعدا كندير السكر باش يحمر لهم الخبز. ما كنديرش انا السكر، الملحة كنقصها، ما كنديرش الملحة بزاف. شوفوا الخبز بالزرع والخميره البلدية، يا سلام. هانتي شتي كي جا. بسم الله. ولا تاكل الخبز هكايا سخون حافي ما دهنوش هكاك حافي. الله يعطيك الصحة. ما نزيدوش انا الخبز. يلا نخليكم المشاهدين فيديو اخر ان شاء الله.